Média, c'est un complot révolution. Hukuma au président, des manifestations pour la guerre civile, laïcité, religion, le bled ولاد كيما لا بومب retardement. Des mensonges, مصالح برشا كذبوني فاق، برشا وعود وعهود لا فيها صدق وميثاق. الشعب توا لا فاق، البلاد ما عادش تنضاع، الفلوس عباوها في الساعة، تتكلم تاكل ماتراك، تاكل وراك، تلقى راك في تونس بومي الخير. الشعب كل بعزيزيها وباش يحرق روحو بالكاس، فما فرقة لاباس تعتقني فلوغ مايونيز، فرقة القاميص الافغاني طلعو ثمين وبلوباس، هوني فلوغ مايونيز زاد كلها عايشة لاباس. فريق القاميص الافغاني عباو بيهم العباس، برشا كلام كوديل اسمو ديكوداج، نبعت كلفة ميساج في بلاصة نشد كلاش. مو ميساج يمشي للشيخ راشد الغنوشي، ما عادش نقدر نفرق دي اسلامي ولا كوش، ما عادش نقدر نفرق دي مسلم ولا لايك. مرة قلت تكتيك، مرة بدلتك لا بوليتيك، كل كلام كل فيديو كل تصريح وكونفيرونس، انتي قاعدة توخر ولادك تقولك فاسي فونس. لا بيسونس لا ايمون من غير ما تبدل السونس، كان الباطل يتحرق بالنار احنا رانا ليسونس. ما يهمنيش شكون نتكلم ولا شكون يقف قدامي، مهما كان عظيم صغار قدام المشروع الاسلامي. انا كونتر البنتاغون والاوامر بالتليفون، وتسويق الدين الجديد يصوني في واشنطن. ما فماشي اسلام معتدل واسلام ديمقراطي، فما اسلام فقط كان غلط صلح لي اغلاطي. الاسلام ما ناخذوهوش من مركز دراسات اسلام، ناخذوه من الصحابه السنه والايات. القران ماهوش ديكور ماهوش شويه ستور، القران هو النظام القانون هو الدستور. ما يهمنيش فولتير الخطبه تاعي خاطب له الوليد، يد فيها سيف واليد الاخرى رايت للتوحيد. اللوم عليك في الكلام وتصريحات، تعتز بدينك في بلاصتي تقول راني ديمقراط. اعطي كونفيونس في ولادك ثقه تكون ما غير حدود، كان بنو علمان ذيوب الاسلام الكل اسود. هاو كيف السجود هي لهنا يهبط الراس، سينو تلقاه ديما مرفوع حتى قدام رصاص. خلاص تلقى الحكايات وزاد قضية الامر، اسود السنه هيجات الباطل هاو باش يدمر. نشرج ستيلو ونكمل ستيلو رنلوم عليك، اهل القران تموت باش ترجع ليك لي لايك. علماني يتكلم سي بون اوكي لا غيزون، السلفي اللي يتكلم يتحط في لابريزون. مو ميساج هاني جيت نفكرك باول ليله تعداها وحدك في قبرك، تفكر الظلمه والوحشه قبل ما تكتب الدستور. قول الدوله المدنيه غاديكا تعمل لك نور. مو ميساج سيكولك راسي ما تدومش، والسياسه راهي تدور كان في بالك ما تدورش. مش كلامي انتوما اليوم اللي وليتو مودرن، حتى كلامنا مش مسموع في لاكوزينه تاعنا. ماناش يخاونا احنا ولاد المشروع، عمل قلب موجوع والصوت ما عادش مسموع. القلب يبكي بدموع والشعب ماشي ويجوع، وصلنا لطريق مسدود مسكر ما فماش رجوع. بقي الزينه ملي مونسونج تاع الديمقراطيه، ها شفت السجون عباد كان بالسلفيه. فدينا من لي ماسك ومن اللغه الخشبيه، سايب السلفيين نحبوا قرارات ثوريه. الوزير الداخليه تلقى اسمع مو ميساج، لو حطوكم في الحكم بعد عملوا لكم سابوتاج. ما تفرحش كان اليوم قعدتوا على الكراسي، حطوكم والهدف ضرب الاسلام السياسي. هاك تشوف الاضرابات تشوف الشعب كيفاش، وانتوما كالماريونات الكلكم تحطوا في الباش. نفس التخطيط يوصل مرسي في مصر، واللي حطوا سابوتاج من بعد ما وصلوا للقصر. نزيد نفسر ونفصل الريسك بروحي ونوصل، غدوة راك تتحصل راهو الجبل ما يجيبش النصر. الاصل انتي توا لازم تنظف البيت، شد كمان الطيف ورجال الاعمال الفساد. دونك حل عينيك وتبعت البوليس، سيبتوا المجرمين شديتوا جماعة القميص. كان التلحيص قدام بنو علمان، شد اسلام النظام سيب عليك اهل القران. هذا ميساج مسيو لو بريزيدون، راك زيد على الكرسي مسكين ماشي ريزيدون. انت قلت على ولاد الشعب تاعك جراثيم، واحنا سيدي الرئيس وفكرت باللي انت بدين. تكشتو مير تكي راك تضحك كالكراكوز، كل جات تتكلم انت خبي راسك في البرنوس. نعطيك نصيحة صيب عليك من البوليتيك، واعمل وان مان شو خاطر ستيلك تاع كوميك. مو ميساج يمشي للكونساي كونستيتيسيونيل، كلهم دي زاماتور ما همشي بروفيسيونيل. اللي جعلهم دي ميرسونير جايبينا ريفوليسيونير، راكم رديتوا المجلس التأسيسي كل بالفيداج. وصمير الكل انتوما والدولة المدنية، نحبوا تسترموا القرآن ما نحبوش قوانين وضعية. مش جديد قلناها ايام النار والحديد، احنا الراية نتاعنا سوداء مكتوب عليها التوحيد. ما نرضاوش كان بقانون اسلامي 100%، حتى كي نموتوا مستحيل تتبدل لا ديستيناسيون. دستوركم مكتوب بالاحبار، دستورنا مكتوب بالدماء، اي دستور غير القرآن نفخوه وشربوا بالماء. كيفكم ما تحرك فيكم المناصب والبوفوار، الشعب جيعان وانتوما كل شهر 4 ميزينار. تجريوا على الحداثة تحبوا على اللي تصيف
سيفيل، ومن غادي اسرائيل قتلت اخواتنا بليميسيل. ما عادش دموع تسيل، العين هاي تبكي دم، اخواتنا في غزة وسوريا كل يوم قاعدة تتردم. ما نحبوش يجوبنا الحداثة والديمقراطية، نحبو قاعدة رجال بعقلية استشهادية. يزينا من اللي ماس بالكوستيوم والكرافات، القرآن قدامك وانتي تتفلسف كيما سقراط. ما تحيرش قدامك سيد القوانين، 60 حزب هو دستور رب العالمين. مامي ساعتك يمشي طول الاحزاب اللي بعت البلاد تجري على المناصب كيف الكلاب. المسيلمة الكذاب اللي تبع فيه اللحاسة، اللي تكذب وتافق براحة على جنب بلاصة. كل حكاية تطالب في الحكومة جت ناحية التجمع، تقول لك كان يرجع الاقتداد او يرجع القمع. كيف باش يتنحى التجمع، الكلها ولا تتدمع، الكلها ولا تتبندر وتلحس في الصورة تلمع. في عهد السبسي الدجال احسب اللي كانت في البوفوار، كلها كانت كونتر الاضرابات تحب لا استقرار. كيما همش في الحكومة اليوم مخسر اليسار، يحبوا يرجعوا الاضرابات والبلاد تشعل فيها النار. كان الكذب والمصالح، كان النفاق السياسي، كلها باعت مطالب الثورة وتجري على الكراسي. الكلها مع السبسي اليوم مع نداء تونس، يسيبوا السموم بعد يتخباو كيما المومس. مون ميساج يمشي طول الاتحاد، القطع على الرزاق الراق اللي هلكت البلاد، جوعتوا العباد بعتوا الاقتصاد فساد. ما تخافش الحساب جاي باش تجبد الدوسيات. لا شكري بالعيد والى حمى الهمامي، من غير ما تركز في كلامي عقليتي راني اسلامي. طول ندمر اللي قدامي نذبح كالسيف المسلول، ما تتبعش كارل ماركس انا نعتز بالرسول. الى جرح الانتخابات اليسار جماعة الاصفار، حذر روحك تكتب باش تطير جايك الاعصار. احنا الصوص طايرين بالفرق راهو في ساعة ما يبان، فما فرق كتير الصقور ويدير الذبان. الى الباجي قايد السبسي قولها لك ديريكت، انتي وازام النظام باش تعصبوا كيف لي زانسيك. امبوسيبل يرجع لاغتدي للبوفوار، احزاب فالصو في ساعة تكسر كالبلا. الى الساحة الفنية واشباه المثقفين، الى الثوريين اللي قبل شبعوا تلحس للزين. كنتوا فين كي كانت الدولة واقفة عندها فورس، كل بنتو تعيطوا بن علي 2014. شكون كان يحل فمو كان يتكلم بوليتيك، وين كانت شمسة فام وين كانت الموزايك. قولي وين كانت تونس 7 واني بالتيفي، وين كانت نسمة اللي تجيب لنا انيماتور في دي. كلها كان راسها متخبي في التراب كيما نعامل، يوم كثرة الكلاب اللي تنبحها وباش نلبسها تماما. برشا بهامة في الديري كي نسمع راجل بن سلامة تكا كي مشى بن علي مساكن قاعدو كاكا تامة. الى السيد قائد الثورة معز بن غربية، فكرت بالنظام نتاعك في الساحة الإعلامية. انتي بشرى بالحميدة شفناك في التلفزيون، ومن بعد ليميسيون خرجت تكره بلوكاسيون. هذه رسالة قولها بلا مجاملة، بدون استثناء نبعثها للجمعية كاملة. ريحتكم طلعت عنكم إعلام تاع مجاري، فما جربوع مات من ريحة لطفي العماري. هذه رسالة إلى المسلمة الحائرة، ليك البقر اللي في أرض الله سائرة. نغسل الحشيش وزارع في يده الزلاط، في زريبة الحصونية جاتك فتوى إباحة اللواء. هذه رسالة الجمعية البنفسجية للنساء الديمقراطيات بلا ديمقراطية. كي نحكي عليكم ماذا بيا ما نبطاش، كلمتي نقصوا في ساعة ما نجبد الساعة. الكلاش يكون شحل والكارتوش مازال خارج، يطيري على اخي تريز مريضة لازمها تتعالج. خامج زن بنتن الكل تعب ونهبط لك كلاش في ديميزيور تذبح باش تتربى. كيف الانيماتور كيما لي تفودو ارتيست، ما تشوفليش رابور في المايك تشوف لي تيروريست. مش لي كيف الدمي موف نخاف من الكلاشينكوف، دمي مر يحرق بالنار يشوي كيما المولوتوف. انت الفن تاعك دعارة انا الفن تاعي رصاص، 400 بال بار سكوند بارولي تيري في الراس ما تفهمنيش. خاطر ما قريناش في اللاميم كلاس، انتي جدتنيش انا جدي سعد بن الوقاص. انا نربي ونحلم نبني دولة الخلافة، وانتي تركز في التيلي باش تحكي عليك الصحافة. انا كلاساولي دونجورو كيف لاكا 47، وانتي كلاساوك تتمسح بالبابي تواليت. مركبة كي البوزل كلك ارتيفيسيال، راك تروح تنبان ما عادش اوبيراسيونيل. بلاصتك في سوق الخردة تتباع مع اللوكازيون، القطايع متاعك شنوا كلك كيميتاسيون. كالعادة من غير ما نوصيك كوم دابيتود، امشي يشكي للبوليس للدار بعت لي ستود. واعمل افوكا وانفيتيني في التريبيونال، كي يسألوك عن تهمة قولهم بسيكو ام كوشمار. هذا ميساج واضح البنو علمان، ستوب خط احمر قدام القرآن. الحداثة متاعك في باريس خلاها غادي بعيد، هذه بلاد الاسلام تونس ارض التوحيد. مهما عملتوا افلام دي فيديو كليب ودي شانسون، مهما مولتوا وصرفتوا على لي زاسوسياسيون، مهما كتبتوا وعملتوا مانيبيولاسيون ميدياتيك، تبقى مدفع الاسلام بوبا يطير عليك. توما كي تبان فرنسا احنا كيف اسود الشام، تتخباو انتوما احنا نحاربوا في الصف من قدام. خلينا لكم الحداثة واحنا خدينا الجهاد، تلقانا في الصف الاول تاع فيلق الاستشهاد. من غير ما تكسر راسك تونس نقط اسلامية، فلو
فيديو تكا باش تندم تكا على الألمانية تكا الكلاب تكا تبقى تنبح ديما كيما لي فيديو كارتوشة واحدة من المايك تحبب بالكاو مون بوبليك تكا ما تلومنيش تربيت سيد ما نحسش كيما لي كانيش هذاك علاش ما عنديش ميزون دو ديسكو بروديكتور ما تلومنيش كلاسيوني إرهابي مانيش رابور ما تلومنيش خاطر ما عنديش برشا فيديو كليب خاطر عندي ميساج وما نبيعش ببرانسيب خاطر ما نطبش الراس ما نحسش فلان تربيت راجل عندي العزة ما نرضعش تفهم موح بوبليك تكا بسيكو ان بو دو روتور شوكا في حالك برشا عباد لو قد بوغ توجور ديما فور تكا فلو نحكي بوليتيك خاطر ديما قوية بربي وقوي بالبوبليك